يمكن ما افرق بين هذول. شوف هذول يعني احتياط. اول شي اخذنا ورقة اصلا نسويتها هي هذه العلبة. وقبل ما نبدأ تسوي من لايك وشير وسبسكرايب ويديها الله بالحرف طبعا. يعني حتى تصديق خلينا نحط الاشياء عشان نكمل بعدين نعمل. حغمض عيوني او راح اسوي كذا. شو رايك اسوي كذا عشان يلا خلينا نجيب نطلع القلوب. هذا سلايم طبعا وريتكم سلايم هاي. ما ادري تشوفوني صح؟ هذا ما تشوفوني استنى لازم اسوي كذا. وبسم الله صح في هذه العلبة حط فيها كمية الموية كمية البن. بس ما راح احط اللي هنا النار. خذ كمية الموية خذ كمية والله ما اعرف طبعا كمية. ويلا خلينا نبدأ بسم الله. واسوي كل شيء مع هذا الاحتياط يعني خرجات وين ملعبة؟ وين ملعبة؟ صبر شوف تشوفون انتم الادوات ما تشوفونها ما تشوفونها ابدا. تشوفونها ادوات والله ما ادري ايش اسوي.
والله ما نعرف. انت بخليكي انا كذا يوجعني. والله ما نعرف. هذا هو صح؟ والله ما نعرف بس من هذا يوجعني. وردي له ريحة. والله ما أدري. خلاص. مدري أحس إني لون خلصت. والله شفت العالم توني. إيش هذا؟ بسم الله ما شاء الله. ليه قطة حتى؟ مرة زين. إيش هذا؟ هذا شيء. يلا هذا شخصي ناوى. هذا بالله سلايم هذا. تبغى تقطع قطع ما أقدر أقطعها. قطع. بالله فرقوا يعني الحين بسوي سلايم أنا أحمد. أصلاً وأنا فتح عيوني وراح. على طول راح يقولون ما يختلط. فرمي أحبابي. والله فالحين راح تشوفون وين فتح عيوني كيف فن الإبداع يعني. ممكن الإبداع اللي أنا يعني أتجاوزه. الحين اللي يظالموني راح يقولون إني رشاش. راح تشوفون الفرق الكبير. هذا يفضلون تشوفون فمهم. يعني ما بحط أنا Oh my god! انت كفاية ذا. Oh my god. ما ابغى احطه على ولا بحط الاحمر. عارف انه راح يكون وردي. عارف انه في وردي يعني. هذا الفيديو لا تنسوا من اللايك وشير